والله العظيم اوفر اللي قاعد يصير. تخيلوا انتم نايمين تسمع صوت شاحنه تمر، مو شاحنه، شاحنات سوري، مثلا على سبيل المثال فور اكزامبل. اخذ عموما انا قررت اني احط اعزل صوت. تمام، ضروري اعزل صوت، او ان كل واحد غرفه بروحه. ليش ما تاخذ غرفه بروحك؟ اوريدي انا طول الوقت قاعد بروحي، اوريدي انا طول الوقت بغرفه بروحي، لكن حاليا انكتب ان انا اتعذب. هذا عذاب، هذا يسبب لك صرع، يسبب لك فيروس حتى بنغمات الصوت اللي انتم حاليا قاعدين تسمعونه. هذا علميا يصنف من الاشياء اللي تفسد العقل اكثر من المخدرات والمسكرات. الله يكفينا شر الصوت ويبعدنا عنه ان شاء الله. مستحيل. شنو سويت بحياتي؟ انا ما ضايقت احد وزعلت احد عشان كذي ابتلي. هذا اللي قاعد اسمعه حاليا وايد هدوء. هذا وايد مستانس على الليفل هذا وايد زين حاليا. استمر كذي مو مشكله، بس لا تزيد. الحين نايم 3 ساعات بس. لا ترفع صوتك، قاعد احترم نفسي. كذي بسيطه كذي عسل على القلب يا اخوي، لكن لا تزيد. كذي ريحتني. ايه خليك ناعم بالشخير يا حبيبي. ايش صار؟ توني قاعد امدحك. ما راح تتغير، انا عارف. محمد اذا قمت تشوف فيديوهاتك اوفر مبالغ، انت اوفر، لا تصرخ. زين سكت حبيبي. ها؟ لا حل. لا عجيب. البوس رسمي. شنو قلت محمد؟ ماشي فين؟ ايه اسمح لي كان. اسمح لنا يا بواس حبيبي انت. ها؟ ايه شنو انت تقوم مروق على قولتهم. ايوه انا ما راح اسامحك. لا عوضك بغنية. ما تعوضني ما تعوضني بغنية. ما بيغني. انا قمت اضيع الدور الريل. اغنية في ايش خير؟ عيسى خل اقول لك شغله جد. شوف حبيبي، انا حاط لك هذيله ان شغلت لك بوز يا اوقف تبي تعيد اللي قبل عيد اللي قبل اذا شيء يعجبك. ابي اجد بيومين يا اخوي، جد بيوم. يا اخي قاعد تذبح. ما اذبحك، وانت اللي قاعد تسوي شنو؟ قاعد تخليني اعيش؟ ايه 3 طغات اللي قاعد تسوي هذا. انت قاعد تطغي حاليا. وانت تشفيك معصب. وايش فيني معصب؟ يلا عقب باكر 6 ساعات قاعد تشوخر. اسمع روح اسوي عملية لحمية على حسابي.